دابا انا راه ناخذ المحل مع هاد السيد، راه ما عرفتش واش قالها لك ولا لا. فين هو؟ شكون هو؟ هاد المحل غناخذو انا. مرحبا. وكنشوفوا الناس اللي عندهم الكريديات وهادي خاصهم يخلصوا باش خلص يا وليدي. ياك؟ تخلصي دابا ولا امتى تجيبي لي؟ لا دابا ما عنديش. ياك؟ ماشي مشكل، امتى تقدري تجيبي لي دابا؟ السبت نجيبهم لك. السبت؟ السبت راه بزاف عليا. ملي غادي تجيبهم لي ناس؟ ولا وخمسة دابا ما عنديش، انا كنمشي يوم نخدم يوم لا، كنت مريضة. وسعيد دابا راه غيبيع لي المحل. مالك سعيد مالك؟ وانا بعت المحل يا ويلي، وعندي ولدي مشدود ليا، الراجل ما يشوف. ما يشوف. ايه. حتى انا الوالد ديالي ما كيشوف. ها انت المهم حنا راه كنضحكوا معاك. ويلي. الكريدي ديالك راه تخلص. مرحبا بك. ها انت راه الكريدي مخلط على الورقة دابا خويا سعيد. الله يحفظك اوليدي. الله يحفظك يا هاني. وعطا هذيك القضية اللي قلت لك الله يحفظك. ها انت هي القضية ديالك حتى هي القضية ديال معاك للدار. الله يحفظك اوليدي، الله يعطيك الصحة. الله يزيد يزيد. سعيد.